واحنا سعداء جدا باستضافتك حبيبي الله اليوم يرضى. عندنا. هذا شرف لنا والله. الله يبارك فيك. ونعتبر انه صوت حمزه من الخامات النادره يعني، الحمد لله. ونتمنى لك الانتشار السريع في كل دول العالم، ان شاء الله. واكثر ما اثر يعني في الناس من اعمالك، واعمال كثير ما شاء الله عليها، لكن اكثر ما اثر هو الموال ما هجرنا. ما هجرنا. يا ريت نسمع منك تحية للقاء. ما هجرناكم طوعا ولكن نادى المنادي أن هلموا لنداء واجبكم فقد جار الأعادي. الله الله. ودل هم الخطب صحبي حينها قد سحت شادي. كبروا يا إخوتي فاليوم وعد الحق آتي. ما هجرناكم طوعا ولكن نادى المنادي الله أن هلموا لنداء واجبكم فقد جار الأعادي. ودل هم الخطب صحبي حينها قد سحت شادي. الله الله. كبروا يا إخوتي فاليوم وعد الحق آتي. الله عليك. يا يبي والله اللي مضيع ذهب بسوق الذهب يلقى. والله اللي مضيع ذهب بسوق الذهب يلقى. واللي مفارق محب يمكن سنة وسنتين وينسى. لكن اللي مضيع وطن يا عم ابو العبد وين الوطن يلقى. فعلا. لكن اللي مضيع وطن، لكن اللي مضيع وطن وين الوطن يلقاه. الله عليك يا وطن، الله عليك يا وطن ويش مساوي فينا. الله عليك يا وطن ويش مساوي فينا. عملت جنة بس على البيان. جنة تسلم يا وطننا. جنة تسلم يا وطننا. يا وطن يا حبيب يا ابو تراب الطيب. يا وطن يا حبيب يا ابو تراب الطيب. وحتى نارك جنة، حتى نارك جنة، حتى نارك جنة، حتى نارك جنة. ما شاء الله ما شاء الله. لا الحلو انه انت مولت الموال يعني اللي ضيع وطن مولوه كثير قبل. حتى شفيق كباب نفس الرتم اللي مول سعد المجاهد سابقا.
بس انت مولته بطريقه ثانيه، حطيت بصمه ثانيه. ما هو لازم بالضبط تحط لونك. حتى